عييتوا بالقطن في ودنيكم، بالمخده فوق راسكم، والو. صدعاتك مرتك بالشخير، وحتى انت كذلك يا اختي صدعك راجلك بالشخير. حتى واحد فيكم ما قادر ينعس، غير كتحط راسك على المخده وكتبدا السيمفونيات. والله لا نعسي، واخا تكون ما نعسيش 3 ايام. ايوا ها الحل ديالكم، نتايا هذاك اللي كتشخرو، حتى انت هذيك كذلك اللي كتشخري. حفنه ديال اللويزه، وحفنه كذلك ديال البابونج، صافي ما بقيتوش غادي تشخروا. هذاك المشكل ديال الشخير غادي يدمر بابا، ما غاديش يبقى عندكم. غتغسلوهم مزيان بالماء وخليهم حتى يستقطروا، وديرهم في واحد الكاس وكب عليهم الماء يكون سخون مغلي، يكون طالق السبوله ديالو، وغطيوهم بشي غطار صغيور وخليوهم حتى يدفاو على خاطرهم. هاد الطريقه هذه الاخوان والاخوات غادي تبداو ديروها حتى تبغيو تنعسوا. غديروها بواحد نص ساعه ديال المكانه حتى ل 40 دقيقه. صفيوهم بالصفايه وشربوهم بالصحه والراحه. داوموا عليهم اسبوع واحد فقط، وتفكروني الاخوان والاخوات. سواء كنتي محتاج او ما محتاجش هذه الوصفه، بارطاجيها الله يجازيك بخير، لان ممكن بزاف شي حد من العائله او من الاصدقاء ديالك يكون محتاج ليها، والدال على الخير كفاعله. اقل حاجه ديرها ضغط على زر الاعجاب وصلي على رسول الله وكمل حتى الاخر.